السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم، شو اخباركم حبايب قلبي؟ اليوم كيفية حماية حسابك من التعطيل. طبعا والبعض حسابه يعطل لان مخلي اسم مزخرف. نبدأ بالشرح. اول خطوة بعد ما تسوي الحساب، اول شي تسوي الحساب على اسم الهوية، تسوي الحساب على اسم الهوية. مثل هاي الهوية أنا مسوي عليها حساب، مثلا على سبيل المثال هاي الهوية راح نستخدمها بالشرح. بعد ما تسوي الحساب، أنا طبعا مسوي الحساب جاهز، هذا هو. تطلب هويتك بالتأكيد أساسي. شلون أكدت أساسي أنا حبايبي؟ مثلا تسوي الحساب على اسم الهوية واسم المواليد نفس الهوية. تدخل مثلا الاسم مالك هذا تخليه مخفي على سبيل المثال، هنا تخلي الاسم مثلا مزخرف أو تخلي لقب. خلي الاسم الأول مثلا مثل مزخرف. هذا البرنامج أسفل الفيديو راح يكون رابط تحميل زخرفة الأسماء. زخرفة الأسماء على الفيسبوك، مثلا طبعا البرنامج زخرفة النص الأولى مثلا شخصية مزعجية، نقطة ما استقر إذا أربعة تختار زخرفة تخليها، تكتب الرمز يعطيها، يطلع الاسم شخصية مزعجية مثلا، واللي بالهوية راح يطلع الأساسي مخفي، يعني هذا شبه الاسم فاطمة راح يطلع مخفي. هاي الخطوة الأولى. الخطوة الثانية، لحد الآن الحساب بعد ما أكد حساب هوية، مش على حوله. بعدين نجي المواليد نسوي له إخفاء، أنا فقط، أنا فقط، لا نسوي نسوي له إخفاء. هاي الخطوة الثانية. الخطوة الثالثة، نضيف اسم كنية. على سبيل المثال راح أضيف هذا الاسم وأخليه آخره، ثم على الصفحة. بعدين حابب ندخل الصفحة، خلي الصورة للصفحة، مثلا خلي صورة نخليها للصفحة، مثلا نتخلى عن الصورة، مثلا هاي الصورة دي تعيين صورة شخصية. هسه على عندنا الاسم بالهوية مخفي والمواليد مخفي، والاسم اللي نريده مثلا شخصية أو شخص مزاجي، أو تخلي اسم بنية مزخرف أو لقب، وبيش تخليه هسه خلاص. مثلا مش بعد خليه يعرف نفسه، مثلا أي شي تكتب، مثلا أكتب هاي العبارة وأسوي له حفظ. بعدين تضيف معلومات وتضيف الصورة. هسه أنت مثلا تتفاعل بالحساب، تتفاعل بالحساب ما يطول أقل أسبوع راح يطلب منك هوية. من يطلب منك هوية شو تسوي؟ هذا الاسم عندنا فاطمة فرج، ما راح اشتغل بعد هنا. أول ما يطلب هوية تجي ترفع الهوية هاي فاطمة فرج علي، 1968 11/29. خلال 3 ساعات حساب أكيد أساس، تأكيد أساس. شلون هذا الرد الجاك مثل هذا؟ شكرا على تأكيد هويتك، تقدمنا بالرقم حسابك. هذا التأكيد أساسي. وأنا طريقة جربتها حبايبي، تسوي الحساب تتفاعل بيه، تخلي اسم بالهوية مثلا مالتك الهوية أو هوية موجودة على الفيسبوك، مثل هاي الهوية مال فاطمة، وتخلي المواليد نفسه وتتفاعل بالحساب، تخلي مثلا اسم السلقة أو مزخرف بلغة معينة، تخفي الإيميل. المهم حبايبي بعدين تتفاعل بالحساب، مثلا تنشر منشورات أو الأصدقاء أو غيرها. الحساب ما يطول، يعني أنت في مدة أسبوع أسبوعين أقل يعطي الحساب يطلب منك هوية، أو يقول لك تم تعطيل حسابك، فقط ترفع الهوية خلال 4 ساعات الحساب راح يرجع. بالتأكيد أساسي تأكيد حساب. ولو هنا انتهى الدرس حبايب قلبي. إذا عجبك الشرح اشترك في القناة ليصلك كل جديد.